بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. بارك الله في صوتك. فلما نبأها به قالت من أنبأك
خبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين ما شاء الله والملائكة بعد ذلك ظهير بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين يا رب لك الحمد ما شاء الله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ما شاء الله والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين
بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله سبحان الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. يا ربي الحمد. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله